ها هو، شوفوا كيفاش كيجي. السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبة؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله باذن الله يا رب. المهم اليوم غنقترح عليكم واحد شنو لكم تحلية فحال شارلوت، فحال المهم ما بين هكا وهكا، غير هو انا نديرها بطريقة مبسطة جدا. الا بغينا نسميوها charlotte aux fraises، لاننا غنخدموا ب les biscuits boudoir وكذلك بال fraise. المهم كيف قلت لكم البساطة التامة ان شاء الله باذن الله. فاول حاجة غنديرها هي غنحضر ال sirop. بالنسبة لل sirop هنا عندي 40 غرام ديال السكر سنيده، وعندي 80 غرام ديال الماء. غناخذ هادو ونديرهم فوق البوطه. هذه هي العملية الاولى. بالنسبة l'étape الثانية اولا المرحلة الثانية، هنا عندي ال fraise. انا كيف كتشاهدوا عندي هنا congelé، يعني كيف معليش اللي عنده الطري يديرو، اللي ما عندوش يديرو congelé. هنا عندي 200 غرام ديال ال fraise، وغندير معاه 40 غرام كذلك ديال السكر. ممكن تمشيو حتى ل 60 غرام ديال السكر اللي كيبغي الحلاوة، وحتى على حسب صراحة ال fraise. هاد ال fraise انا عندي صراحة شوية يعني حلو، ف 40 غرام باركه ليا، الله يجعل شي بركة. وغندير معاه واحد العصره ديال الحامض، نديرها باش على حساب هادو هكا داك العصف صافي. وغنديرو حتى هو فوق البوطه عافية مهيله حتى يطلق ليا مزيان. دابا غندوز باش نحضر الكريمة. بالنسبة للكريمه كيف قلت لكم هنا غتكون كريمة بسيطة جدا واقتصادية. فهنا حاشي في واحد 50 غرام ديال بودره الشونتي، كاينه ديك اللي كتباع بالعبار، وكاينه هذيك الساشيه اللي كتباع ب 13 درهم ولا 14، هذيك تاخذوا نصها، فيها 100 غرام كتاخذوا نص، هي 50 غرام. عندي جوج جبن كريمي، وعندي كاس د العنبه ديال الحليب ما يعادل هنا عبرته تقريبا 150 غرام ديال الحليب. ف على بركة الله غناخذ هاد البودر هادي، حاولوا انكم تنزلوها كاملة، وغندير معاها شوية د الحليب، غير شوية في الاول صافي. وغنبدا نطرب فيه هكا غير بشوية. المهم انا باش ما نديرش الصداع غنحبس الصوت هكا ونبدا نطرب. هانتوما من بعد ما خلطتها، نتوما شفتوها كيفاش كتجي واقفة. غير خص الحليب ديالكم يكون vraiment بارد، وتتبقاو تضيفوه تدريجيا باش ما تتغلبكمش. دابا غنزيد داك الجبن طري، ممكن تزيدوا هذا، ممكن تزيدوا داك علبة الجبن. فكيف قلت لكم ممكن تزيدوا ديك العلبة اللي كتكون فيها 200 غرام، لان هادو فيهم تقريبا 80 غرام، يعني بجوجهم 160، فالاخرى كتكون 200 غرام، فلكم الاختيار. صافي انا غنطرب هادو حتى تندمج ليا ونتلاقاو في باقي المراحل. هانتوما البنات ها هو ال sirop ديالي وجد. فشنو غندير؟ غناخذ شوية من هاد ال fraise هذا اللي طاب، وغنزيد عليه غير هذاك le jus ديالو. بلاتي نحاول ناخذ شي صفايه. هانتوما غير بمعلقه باش تعرفوا حتى نتوما القياس. هانتوما هكا باش يجيني منسم. واحد 4 تقريبا. هانتوما باش كيجيني هذا ال sirop ديالي منسم. هذا غنحطو جانبا، وهذا اللي بقى ليا من بعد ما خديت ال sirop غنردو فوق البوطه، مازال غير يطيب لي شوية ونقص منه هاد الكمية ديال السوائل، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله. صافي ها هو من بعد ما يعني داك ال sirop اختر شوية صافي. غناخذو هكا غير نصفيه شي شوية من هادشي. بغيت انا هاد الطريفات يبقاو ليا. هانتوما المهم انا غنصفيه صافي. هانتوما من بعد ما صفيتو، ما كتصفيوش كامل، يعني غير شوية كتخليوها هانتوما هكا باقي فيه داك le liquide شوية، ولكن كيكون عاقد هكا. وانا هكا هانتوما شفتو خليتو طروفه، يعني درسوها هكا بالمعلقه. وهنا هذاك الشيء اللي شاط لي غنزيدو على هنا باش تجيني هذه حتى هي. منسمه بال fraise. صافي، دابا غنبدا نزيد تدريجيا ونخلط، المهم باش ما نصدعكمش. هانتوما هي la crème ديالنا، كتشوفوها هي اللون ديالها تغير شي شويه. صافي، دابا غنبداو في المونتاج. بالنسبة هنا لل moule، كتاخذوا اي moule بغيتو. غنوريكم ال moule اللي خديت. خديت انا هذاك ال sirop، درتو هنايا غير باش يعاونني في الخدمه. ودابا غناخذ دوك les boudoirs ديالي، غندير لهم هاد الجهة اللي ما فيها السكر، كتكون جهة فيها السكر وجهه لا. الجهة اللي ما فيهاش هي اللي غنغطسها هنا غير شوية، ونحاول انني نوقفها. ولكن قبل من كل شيء بلاتي انا نقول لكم شنو خصني ندير. اول حاجة كنعبر مثلا هنا، كنشوف داك ال diamètre اولا هنايا يعني العلو، وغنقطع منها شوية هكا. بلاتي باش نبان لكم. هانتوما كتقطعوا على حساب هكا. صافي، هانتوما وغنديروها هنايا ونحاولوا اننا نستفوها. هانتوما انا حطيت الاولى، ها هي الثانية، كتحطوا وحده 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 وانتم غاديين حتى كتكملوا. دائما نقطعوا، وهادو راه ما غنضيعوهمش هكا. المهم انا غنستمر بنفس الكيفية حتى نكمل باش ما نطولش عليكم، نكمل الدورة ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله. دابا انا كملت الدورة كيف ما كتلاحظوا، يعني وداك ال sirop اللي بقى ليا في الكاسرونه انا اللي هزيتو درتو هنايا، فكيجيكم تقريبا يعني داكشي هو هذاك. صافي، وغنبدا نستف عاوتاني هنايا بنفس الكيفية، وهادو راه ما نضيعهمش، راه غنعمر بهم دوك الجوانب اللي غن يشيطوا ليا فيهم الفراغ غنديروهم فيهم. المهم هانتوما تبعوا معايا هكا غير بشوية، حاولوا انكم ديروا باش تزيروا هكا. ودابا هادو هما اللي غنكمل بهم هنايا هاد الفراغات اللي عندي باش كاع ما يضيعوا. صافي، انا غنكمل. صافي، هانتوما من بعد ما قديتهم يعني هكا كاملين، كتضغطوا هكا باش كتثقنوا انها مقاده. صافي، فهنا بالنسبة لهاد الكريمة هادي، يعني الا كنتو مثلا غتمشيو عند شي حد وتديو هاد charlotte هادي اولا شي حاجة، ممكن انكم ديروا هنا واحد الوريقه ونص ديال الجيلاتين باش كتتماسك اكثر واكثر. انا حيت غير للدار فماشي مشكل. فاول حاجة غندير هي غناخذ هنا نصف الكمية وغنديرها هكا، وغنحاول انني نضغط هكا غير ب la maryse شوية، نحاول انني نسرحها شوية هكا، ونتاكد ان كندير لها هكا باش نتاكد ان ما كاينينش فراغات. وغناخذ هكا باش ما نديرش الصداع. بلاتي انا درت واحد المنديل من تحت باش ما ديرش ليا الصداع، ونحاول انني هكا غير نطابوطيها شوية باش ما يكونش ليا الهواء من التحت. صافي هكا، وغناخذ دابا داك ال fraise هكا، ونحاول انني غير هكا نسرحو شوية هكا، غير بلاتي هي احسن، غير بشوية بشوية هكا، باش منين تبغيو تقطعوا la charlotte ديالكم يجيكم فيها داك الطريفات هكا د ال fraise. ها نتوما نحاول ندورها غير بشوية، كتمشيو معاها بشوية. صراحة غندير معلقه احسن، ولا ما بغيتوش ديروا يعني هكا fraise داير، الا كان عندكم طري ديروا غير طريفات هكا يعني مقطعين ديروهم، يعني لكم الاختيار. صافي، كنحاول انا غير باش ندير هكا طريفات جميع الجوانب هكا. صافي، هاد ال sirop ما باش ما يضيعش. هكذا صافي. وندير الطبقة الثانية ديال الكريمه. وكيف قلت لكم، الا بغيتو تزيدوا الجيلاتين زيدوها، انا ما غنديرهاش، انا كافياني هكا. هانتوما هكا. المهم انا من بعد ما سرحت ديك الكريمه، درت ليها هنا ال film alimentaire وغندخلها للفريغو باش ما تشم ليا لا ريحه لا والو، ونخليها حتى تشد راسها مزيان ونتلاقاو ان شاء الله. هنا خديت واحد 130 غرام عندي هنا ديال ال fraise، وغنزيد ليها تقريبا واحد معلقه ونص هكا، المهم ما عامرينش، ديال السكر وواحد العصيره ديال الحامض، ونديرهم يطيبوا فحال الاول. هنا غندير فحال un coulis، غنخليهم يغلاو مزيان وفحال يعقد ليا باش نزين به انايا la charlotte ديالي. هنا la charlotte ديالي من بعد ما جبدات، انا خليتها صراحة ليلة كاملة لان ما ساليتش مازال. صافي هنا غنحاول انني نحيدها، décongeler plutôt، نحيد ليها ال moule ديالها. شوف انا راه دايرة واحد البلاستيك ما بين ال moule وهذا باش تتعاوني حتى في باش نحيد هادي ديالي. نحاول غير هنايا نحلو شوية، voilà، غير بلاتي هي احسن. ها هي la charlotte ديالي. صافي دابا غنفينيها ان شاء الله باذن الله. هانتوما بعد ما طاب ليا ويعني تشرب داك الماء، لانه في الاول كيطلق الماء، surtout ان هذا يعني congelé، فخديته هكا. غنخليه شوية غير يبرد ونطحنو. بالنسبة لي انا ما غندير لا جيلاتين لا والو. نتوما الا بغيتو ديروا جيلاتين في هذه الكمية هذه غديروا واحد نص ورقة ديال la gélatine وعاد طحنوها وديك الساعة تستعملوها. صافي دابا غنحاول انني نوزع هاد ال coulis هذا ديال ال fraise غير بشويه، ناخذ شي معلقه احسن. المهم التزيين اختياري، يقدر الا كان عندكم ال fraise طري تقدروا كاع ما ديروا هاد ال coulis هذا، ديروا غير ال fraise هكا مقطع من الفوق. انا حيت بصراحة ما عنديش فما غنستوبيش التزيين غير على داكشي، فغندير هكا. نحاول عندي شوية ال framboise وشوية ال blueberry واقيلا في الفريكو، نحاول انني نجبدهم ونزين بهم. ها هي la charlotte ديالنا من بعد ما وجدات، كتجيب على هذا الشكل هذا. هنا درت داك ال coulis ديال ال fraise، هنا زينت بشوية ديال الفرامبواز وشوية ديال ال blueberry. ها هي la charlotte كيفاش كتجي الصراحة زوينة ولذيذه في ابسط الاشياء. نتمنى انكم تجربوها بالطريقة ديالي وتبارطاجيوها مع الاهل والاحباب. صراحة يعني تحلية زوينة بزاف باش هكا تستقبلوا بها الضيوف ديالكم اولا الاعياد الميلاد، علاش لا تحطوها حتى هي. فجربوها وردوا عليا ان شاء الله في التعاليق، هكا قولوا لي كيفاش جاتكم، وما تنساوش ال partage، les likes والتعليقات بطبيعة الحال، وردوا عليا وقولوا لي كيفاش جاتكم ان شاء الله الا جربتوها باذن الله. راكم كيف شاهدتوها يعني راه بسيطة جدا، ومكونات يعني انا حاولت نخدمها معكم بشي حوايج اللي ممكن انهم يكونوا عندكم ان شاء الله في البيت ديالكم. فالى هنا نقول لكم ان الوصفة ديالنا سالات النهار اليوم، نتمنى لكم ان تجربوها وتعجبكم، وكنقول لكم الى وصفه مقبله باذن الله. انا غنحاول ان شاء الله نقطع واحد الطريف ونحطو لكم هكا الا تفكرت، وكنقول لكم الى وصفه مقبله كيف قلت لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقطع معكم ان شاء الله واحد الطريف، بسم الله. باقا الصراحة جامدة، ولكن المهم نقطع معكم. كنمسحوا الموس. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي. راه باقا صراحة شوية جامدة، ولكن المهم كيف قلت لكم هنا الا بغيتو يجي figé واقف ديروا واحد نص وريقه جيلاتين، انا ما عنديش مشكل هكا. وها هو داك الطريف اللي قطعناه.